والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أهلا وسهلا بكم في حلقتنا النهاردة واللي هنتكلم فيها عن تشغيل جوجل بلاي على ويندوز 11 بطريقة سهلة جدا وبدون ما نحتاج ان احنا نغير الدولة او ننزل متجر امازون، وبكده هيكون عندك متجر جوجل بلاي وتنزل كل تطبيقات الاندرويد عندك على الكمبيوتر وبضغطة واحدة. وقبل ما نبدأ ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. ويلا بينا نبدأ. أول حاجة بنبدأ مع بعضينا وأول خطوة بنفعل الفيرتشوال ماشين بلاتفورم. بنخش على Turn Windows Features On or Off، بنضغط عليها. بعد كده بنبحث عن Virtual Machine Platform. بعد كده بننشطها. بعد كده بنضغط اوكي. بتتفاعل معانا. بعد كده هيطلب مننا ريستارت للكمبيوتر. نعمل ريستارت للكمبيوتر. وبعد كده بنخش على جيت هاب، موقع هسيبه لكم في صندوق الوصف، وبنعمل ورك فلو للويندوز سيستم فور اندرويد. ده اللي بنحتاجه عشان ننزل معاه الجوجل بلاي. لو مش محتاجين ان انتوا تدخلوا على الموقع هسيب لكم البرنامج في صندوق الوصف او في التعليق المثبت، تقدروا تحملوه على طول. هنا بنقدر نعمل الورك فلو. بعد كده بيلد ويندوز سب سيستم فور اندرويد. بعد كده بنديله ران ورك فلو بحيث ان هو يفعل معانا البرنامج. بياخد تقريبا في حدود 5 دقايق. ننتظر شوية كده. البرنامج خلص معانا وبنحمل النسخة اللي تناسب الجهاز عندنا. طبعا نحمل النسخة ال 64 بت، بننزله عندنا على الكمبيوتر. تمام. نزل عندنا على الكمبيوتر دلوقتي. بعد كده بنفك الضغط. اكستراكت. كده بيتفك الضغط عندنا على الكمبيوتر. بعد كده بنفتح الملف ونروح على انستول وران ويز باور شيل. كده البرنامج بيبتدي يتسطب معانا على الكمبيوتر اللي هو ويندوز سب سيستم فور اندرويد. بياخد برضو تقريبا في حدود 5 دقايق على ما ينزل عندنا. بدأ كده ينزل معانا الويندوز سب سيستم فور اندرويد، وبينزل معاه الجوجل بلاي زي ما هنشوف مع بعضنا دلوقتي. تمام كده اتحمل معانا. خطوة بسيطة كده بنعملها في اعدادات الويندوز سب سيستم. بنفتحه. بعد كده بنخش على تاني اختيار عندنا هنا، بنفعله بحيث ان احنا نقدر ننزل اي برنامج APK
يعني ممكن مثلا ما يكونش موجود عندنا في المتجر، بعد كده بننزله عندنا على الكمبيوتر ونقدر نحمله عادي. ادي الجوجل بلاي ستور اشتغل عندنا اهوت. وبتخش عليه عادي، بتحط الايميل بتاعك والباسورد بتفعله معانا. نعمل له ساين ان، نحط الايميل بتاعنا، نديله نكست، وبعد كده هنحط الباسورد. بعد كده بديله نكست، طبعا بتحقق بخطوتين. الاعدادات خلصت معانا للجوجل بلاي عندنا على الكمبيوتر. نقف عليه بيحمل معانا، واصبح الجوجل بلاي ستور متوفر عندنا على الكمبيوتر، ونقدر ننزل اي برامج اندرويد عندنا على الكمبيوتر، وسهل جدا، ومن متجر الجوجل بلاي. وزي ما احنا يعني مثلا هنجرب مثال اليوتيوب بنحمله عندنا. نعمل له اوبن. بالظبط. في عندنا هنا برنامج برضو البيكمان، هسيبه لكم برضو في صندوق الوصف. ده برضو لتشغيل كل التطبيقات الاي بي كي اللي مش موجودة على متجر جوجل بلاي. بنحمله عندنا، وكده اصبح جاهز معانا. وبكده زي ما احنا شايفين مع بعض الجوجل بلاي موجود عندنا على الكمبيوتر، نقدر ننزل كل البرامج اللي احنا عايزينها وبخطوات سهلة وبسيطة. وان شاء الله اتمنى ان الفيديو يعجبكم، وياريت اذا استفدتم باي حاجة من الفيديو بتاعنا ما تنسوناش في اللايك والشير والسبسكرايب ودعمكم المستمر. واي حاجة تحتاجوها ياريت تسيبوها لي في التعليقات، وان شاء الله ارد عليكم باذن الله. وبالتوفيق للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.